السلام عليكم جميعا. درس جديد عن تصنيف الصور الفضائية من خلال شريط الأدوات الإيمج كلاسيفيكيشن من خلال برنامج الأرك جي اس، تحديدا الأرك ماب. موجود عندنا مقال بيحكي عن طرق تصنيف. رابط هذا المقال في وصف هذا الفيديو، وخلونا نبدأ بالشرح. في البداية الإيمج كلاسيفيكيشن الخاصة بتصنيف الصور والمرئيات الفضائية، وممكن يكون أيضا الصور الجوية. في عنا مقدمة سريعة. في عنا عمليات التحليل والمعالجات الجغرافية داخل نظم المعلومات الجغرافية كثيرة جدا، وكل عملية تحليل ومعالجة لها أهداف يتم الوصول إليهم بعد جمع وحفظ وتخزين البيانات الجغرافية داخل الجيو داتابيس، ليتم بعد ذلك إجراء التحليل المناسب وفق الهدف المطلوب. تصنيف البيانات النقطية الراستر كلاسيفيكيشن. قبل الحديث عن هذا النوع من التحليل علينا أن نفهم ما هي البيانات النقطية الراستر داتا، وتم شرح نظري وعملي لمعرفة هذه البيانات من خلال مقال سابق تم نشره، ويمكنكم الاطلاع على هذا المقال من هنا. نضغط على هنا، بنقلنا على مقال بتحدث عن البيانات النقطية. طبعا الأفضل أن نقوم بقراءة هذا المقال ومشاهدة الدرس الخاص في البيانات النقطية لأخذ فكرة عن البيانات النقطية بتتمثل من خلال الخلايا، وأشهر هذه البيانات اللي هي الصور الفضائية والجوية. بعد ما نقوم بفهم ما هي البيانات النقطية التي تتكون من الخلايا، وكل خلية بتحتوي على قيمة، ومجموع القيم المتشابهة والمتقاربة تعطينا معلم أو ظاهرة جغرافية. يعني مثلا مجموع قيم الخلايا الخاصة بسطح بناء، مجموع هذه القيم تعطينا سطح البناء. كذلك الغابات والأراضي الزراعية والمسطحات المائية بتتكون من مجموعة من الخلايا. مجموع هذه الخلايا بتعطينا صنف معين. لذلك من خلال قيم الخلايا يأتي مفهوم التصنيف الصور من خلال أدوات التصنيف داخل برنامج أو برامج الأرك جي اس. يتم تحليل أي صورة واستخراج التصنيفات من خلال طريقتين. إذا إحنا بدنا نقوم في هذا الفيديو بشرح طريقتين في التصنيف. في عنا تصنيف أو تحليل إشرافي تفاعلي اللي هو التصنيف المراقب، والتحليل من خلال أداة التصنيف الغير مراقب. طبعا المراقب أو الإشراف التفاعلي من خلال رسم عينات الخلايا المتشابهة والمتقاربة. مثلا احنا في عنا سطح بناء، بنقوم بأخذ رسم أكثر من منطقة في هذا البناء، بيتم تجميع القيم المتشابهة والمتقاربة لتعطينا شكل البناء أو شكل المناطق المبنية والحضرية. طبعا كلما ارتفعت دقة الرسم في هذه العينات يتم تحسين المخرج. طبعا أبرز هذه التصنيفات اللي هي المناطق الخضراء والأراضي الزراعية والفارغة والمسطحات المائية والمناطق الحضرية. أما التصنيف الغير مراقب من خلال استخدام شريط أدوات تصنيف الصورة الإيمج كلاسيفيكيشن، وبعدها يتم اختيار الأداة الخاصة بالتصنيف الغير مراقب. طبعا هذه الأداة تقوم من خلال خوارزمية مبرمجة بقراءة وفهم القيم جميع هذه البيانات الراستر داتا، وإخراج عدد من التصنيفات حسب العدد المدخل. طبعا الشرح العملي كمان شوي فراح يتم الفهم أكثر. ولكي نحصل على صورة فضائية يفضل استيراد صورة فضائية من موقع Earth Explorer. طبعا يتم الحصول على هذه البيانات اللي هي الصور الفضائية، والتي مصدرها هيئة المسح الجيولوجي الأمريكية اليو اس جي اس من خلال موقع الإيرث اكسبلورر. نقوم بالذهاب إلى الموقع إيرث اكسبلورر، نفتح متصفح جديد، نكتب إيرث اكسبلورر. عندنا هون موجود الموقع، نضغط على هذا الخيار. طبعا يتطلب التسجيل في هذا الموقع. أنا مسجل بهذا الاسم، لكن أي شخص فيش عنده حساب ما بيستطيع إنه يأخذ صورة من هذا الموقع. نقوم بالتسجيل سريعا، نفتح متصفح جديد وندخل على الموقع. الصفحة الرئيسية في هذا الموقع بنروح على التسجيل من هذا الخيار. طبعا التسجيل سهل جدا، لكن أكثر إشي ممكن يغلب في التسجيل اللي هي كلمة الباسورد. نضغط على إنشاء حساب جديد. لما تفتح عنا هاي الصفحة بنكون بإدخال اليوزر نيم والباسورد. طبعا الباسورد في شروط للباسورد ولليوزر نيم، فالأفضل قراءة هذه الشروط. ممكن أنه يكون في مشكلة في كتابة الباسورد،
لكن بعد ما يتم كتابة اليوزر نيم والباسورد كلمة المرور ونضغط على كونتينيو، في كمان معلومات بندخلها، مش شرط تكون المعلومات صحيحة، ممكن ندخل معلومات افتراضية من عنا بهدف التسجيل في هذا الموقع. بعدها بيتم إرسال رسالة على الإيميل للتأكيد. بعد ما يتم التأكيد من خلال رسالة على الإيميل نقدر نفتح إحنا هذا الموقع بيوزر نيم خاص فينا. طبعا عشان نقوم باستيراد صورة جوية، طبعا في خطوات موجودة في هذا المقال. عندنا رسم منطقة الدراسة والبحث عن الصور بفترات مختلفة وتعيين البيانات والحصول على النتائج وإلى آخره. نرجع على الموقع، نكون بالشرح العملي أفضل. نختار بوليجون. طبعا قبل ما نختار رسم المنطقة نختار احنا منطقة بدنا اياها. نروح على منطقة في اسبانيا، نختار هذه المنطقة، نقوم برسم بوليجون. من خلال هذا المربع بوليجون نضغط عليه، ثم نقوم برسم منطقة الدراسة. مثلا بهذا الشكل انا بدي منطقة الدراسة. بعد ما قمنا برسمها نذهب الى الكلاود، طبعا قفر، نتأكد انه 0%. نقوم بادخال الشهر ثم اليوم، مثلا شهر 6/1/2021 ل1/8/2021. في هذه الفترة بدنا نقوم باستيراد الصور الفضائية اللي تم التقاطها في هاي المنطقة. بعد ما حددنا جميع هذه المدخلات بنروح على الداتا سيت، بنختار طبعا مجموعة تظهر لنا الصور الفضائية. طبعا في عنا صور جوية وفي عنا اشي بخص الارتفاعات، لكن احنا في هذا الشرح راح يتم الشرح على صور فضائية. بنروح على اللاند سات، نختار مثلا هذا الخيار. بنقدر احنا نختار خيار ثاني، لكن في هذا الدرس سيتم الشرح الاستيراد من هذه المجموعة. بعدها نقوم بالضغط على إظهار النتائج أو الحصول على النتائج من هذا الخيار. بظهر عنا جميع النتائج. طبعا في عنا أكثر من صورة، طبعا بظهر عنا أكثر من صورة. احنا بنقدر نختار من خلال التاريخ. هاي في عنا 7/7/2021 يعني بشهر 7، وفي عنا بشهر 6. فاحنا بنختار الصورة اللي بنشوفها مناسبة. بعد ما نختار الصورة بنقدر نضغط على هذه الأيقونة، بيظهر عندنا المنطقة اللي تم الالتقاط فيها أو المنطقة اللي شملت الالتقاط إلى الصورة الفضائية. مثلا هاي المنطقة غير مطلوبة، نختار منطقة ثانية. هاي المنطقة، هذه المنطقة المناسبة. نضغط على هاي الأيقونة كمان مرة. بعدها بنقدر احنا نتفرج على الصورة من خلال الأيقونة الثانية. طبعا في عنا غيب، احنا يفضل استخدام منطقة الدراسة اللي فيش فيها غيوم. بعد اختيار الصورة او المنطقة نقوم بالضغط على ايقونة الداونلود، بيفتح عنا هذه الشاشة او هاي الواجهة. نضغط على Product Options. بعد ما نكون بالضغط هنا بتم تنزيل ملف مضغوط فيه جميع الصور بالنطاقات الموجودة في هذه الحزمة او في هاي المجموعة. طبعا بعد ما اقوم بتنزيل هذه المجموعة تظهر عنا بهذا الشكل ملف مضغوط. انا اقوم بعمل كوبي ونسخه في اي مجلد. بعد نسخ الملف المضغوط في المكان المطلوب نقوم بفتح هذا الملف من خلال هذا الخيار. بيفتح عنا بهذا الشكل. دبل كليك على هذا الملف بنشاهد جميع الصور. طبعا هذه الصور الموجودة عنا، في عنا B1 و B2 اللي هي الخاصة بالنطاقات. احنا موجود عنا هون 11 نطاق. نعمل تحديد لهدول النطاقات ال 11. بعدها نقوم بفتح الارك ماب. نقوم بعملية سحب واضافة بهاي الطريقة بعد اجراء التحديد. طبعا نضيفهم على الارك ماب. بعدين مهم جدا تعريف نظام الاحداثيات. نضغط على اللايرز، بعدها بنختار نظام الاحداثيات من طبقة موجودة عنا. هاي في عنا اليو تي ام 1984 زون 30 شمالا. نعمل ابلاي ثم اوكي.
بعد إضافة جميع هذه النطاقات بنروح على القائمة ويندوز، وفي عنا الإيمج أناليسيز، نقوم بتحديد جميع هذه النطاقات. طبعا هم بيكونوا المفروض في الترتيب 1 2 3 ل 11، نقوم بتحديدهم ثم عمل تجميع لهذه النطاقات من خلال هذه الأداة الكومبوزايت. نضغط عليها، ظهر عنا صورة جديدة واحدة فيها جميع النطاقات. نقوم بإغلاق أو نعمل حذف لجميع النطاقات السابقة لأن احنا تم جمعهم في صورة واحدة. بعدها نقوم بتصدير هذه الصورة اللي تم حفظها بشكل افتراضي في البرنامج. نعمل رايت كليك ونعمل داتا وبعدها اكسبورت داتا، نختار جيو داتابيس مكان الحفظ. مثلا في هاي الجيو داتابيس نعمل اد، والاسم طبعا نعمله تيست 1، نترك باقي الخيارات افتراضية ونعمل سيف. ننتظر بعض الوقت. طبعا اذا اردنا اضافة المخرج على الارك ماب نضغط على يس، بيتم اضافته. في عنا ملاحظة مهمة جدا، انه الصورة الفضائية التي تم حفظها داخل جيو داتابيس ظهرت عنا ارقام النطاقات، لكن المحفوظة داخل فولدر مش داخل قاعدة بيانات جغرافية بكون في مشكلة في ارقام البندات. فالافضل انه احنا نقوم بتصديرها على قاعدة بيانات لظهور ارقام البندات بهذا الشكل. في عنا هي لو ضغطنا مثلا على اللون الاحمر في عنا 11 بند، لكن في الصورة تم حفظها بشكل افتراضي موجود عنا البند كله رقم 1. نقوم بإغلاق هذه الصورة. طبعا قبل البدء في التصنيف الأفضل أنه إحنا نقوم باختيار منطقة الدراسة الستدي اريا، وتكون منطقة معلومة، يعني إحنا بنعرف هاي المنطقة. في عندي مثلا أنا طبقة بوليجون في هاي المنطقة، وبدي أقص هاي المنطقة بناء على طبقة البوليجون. بروح على صندوق الارك تول بوكس، بعدها بنروح على صندوق الداتا مانجمنت تولز، بعد على مجموعة الأدوات الخاصة بالراستر بنروح على الراستر بروسيسنج، وفي عنا الأداة كليب. بنقوم باختيار الصورة الفضائية في أول خيار، وثاني خيار بكون الستدي اريا. طبعا أهم اشي نختار منطقة الحفظ أو قاعدة البيانات اللي يتم فيها حفظ الصورة. هاي القاعدة دبل كليك عليها ثم نكتب الاسم، نكتب study area، نعمل سيف. طبعا موجود انا عندي هذا الاسم عشان هيك اعطاني خطأ. نعمل study area رقم 2 ثم نضغط على اوكي. هيك احنا تم اقتطاع منطقة الدراسة. نعمل سيمبل لطبقة ال study area. عندنا هاي منطقة الدراسة. وأيضا قبل الدخول في تصنيف الصورة الفضائية في عنا نقطة مهمة يجب أنه الجميع يكون فاهمها، اللي هي ترتيب النطاقات حسب الهدف. نرجع على المقال. في عنا هذا المقال لو نزلنا لتحت شوي في عنا جزء بتحدث عن ترتيب النطاقات. الجزء الخاص بترتيب النطاقات للصور الفضائية في عنا اللون الطبيعي 4 2 1. شو المقصود 4 2 1؟ طبعا بيبدأ الترتيب من اللون الأحمر ثم الأخضر ثم الأزرق، معناته الأحمر 4 والثلاثة الجرين اللي هو الأخضر و2 اللي هو الأزرق، يعني 4 3 2. بنروح على الصورة الفضائية وبنعمل ترتيب 4 3 2. هيك احنا حصلنا على اللون الطبيعي للصورة الفضائية. يعني من خلال المشاهدة بالعين بنقدر نميز ان هون في عنا بحر وفي عنا منطقة حضرية وفي عنا مناطق للغابات ومناطق فارغة او مناطق زراعية. سيتم شرح هدول الالوان السبعة او التصنيفات السبعة للتمييز بين جميع هذه الالوان. نفتح ماب جديد. اذا في عنا صورة فضائية بالالوان الطبيعية كاملة، ثم عدة صور كل لون له غطاء معين او تصنيف معين. مثلا في عنا اللون غطاء النباتي 4 5 3. لو رحنا على اللون الغطاء النباتي اللي هو 5 4 3 نقوم بإغلاق جميع الصور
الغطاء النباتي يتم تمييزه باللون الأحمر، يعني عندنا الأراضي الزراعية بتيجي في اللون الأحمر. هذا بالنسبة لتصنيف الغطاء النباتي. أما مثلا المناطق الحضرية أو المبنية اللي هي 7 6 4، مناطق الحضرية، نروح على المناطق المبنية أو الحضرية، نعمل زوم تو لاير، بتظهر في هذا اللون أو في هذا الشكل، بيتم تمييزها. أيضا في عنا الأراضي والمياه اللي هي ترتيبها 5 6 4 بهذا الشكل. وممكن نكون بتحليل للغطاء النباتي أدق من الأول بترتيب 6 5 4 وبهذا الشكل. إذا إحنا هيك أخذنا فكرة كيف نقوم بترتيب البندات حسب الهدف أو حسب الحاجة. يعني أنا مثلا عندي الصورة الجوية الكاملة، معرفة المناطق المبنية، فأقوم أنا بترتيب البندات حسب المناطق الحضرية أو المبنية. في عنا 7 6، هاي بنكون بترتيب 7 بعديها 6 7 6 بعديها 4. بنلاحظ إنه كل المناطق الحضرية، وهي طبعا مناطق بتكون مبنية فيها عمران كبير، أو مش زي المناطق الريفية أو المناطق الزراعية الغير موجود فيها المباني بكثرة. فإحنا من خلال العين نقدر نلاحظ جميع الألوان الخاصة في المنطقة الحضرية. نرجع للون الطبيعي اللي هو 4 3 2، 4 وهي 3 وهي 2. طبعا في عنا نقطة مهمة جدا جدا، كيف احنا نتأكد من هاي الصورة الجوية. احنا بنقدر نضيف بيس ماب من خلال الاد داتا، ونضغط على الاد بيس ماب. نقوم مثلا بإضافة الصورة الجوية، نضغط على اد، ننتظر قليلا. طبعا السرعة هاي بتعتمد على قوة تشغيل الجهاز وقوة الانترنت. أقوم بالتكبير على منطقة معينة، نغلق هاي الصورة اللي هي الكلر باند، نغلق هاي الصورة لمشاهدة البيس ماب. طبعا الخارطة الأساس أو البيس ماب بتكون أوضح من الصورة الفضائية اللي تم تنزيلها. طبعا الصورة اللي تم تنزيلها هاي الصورة الفضائية دقتها 30 متر. لو رحنا على المصدر بنلاحظ انه حجم الخلية 30 متر، لكن صورة الأساس هاي بتكون أقل من 30، يعني ممكن تكون 10 سنتي أو 20 سنتي أو متر. في هاي المنطقة نرجع على الصورة الجوية، إذا خارطة الأساس بتكون كمرجع في التصنيف في الصور الفضائية. نعمل زوم تو لاير على الصورة كاملة، نرجع على الارك ماب الأول، الملف الأول. هاي المنطقة اللي راح يتم فيها عمل تصنيف. قبل ما نكون بالتصنيف، طبعا عندنا التصنيف فيه المراقب والغير مراقب. نبدأ في التصنيف الغير مراقب اللي هي من خلال أداة موجودة في شريط الأدوات الخاص في الإيمج كلاسيفيكيشن. هاي عندنا الإيمج كلاسيفيكيشن، احنا بنقدر نختار الأداة التصنيف الغير مراقب. طبعا التصنيف الغير مراقب سريع، يعني ما بده وقت في استخراجه. نضغط على أداة التصنيف الغير مراقب. طبعا تم اختيار الصورة بناء على الموجودة عندنا في هذه المنطقة. طبعا يجب اختيار الصورة اللي نقوم بتصنيفها. نختار study area، بعدها نختار الأداة الخاصة بالتصنيف، التصنيف الغير مراقب. طبعا عدد التصنيفات نختار على سبيل المثال 4 تصنيفات، ومكان الحفظ مهم جدا انه يكون داخل قاعدة بيانات. نختار اسم عشوائي Q1 مثلا، بعدها بنكون بالضغط على اوكي. تم عمل تصنيف غير مراقب. ظهر عنا 4 قيم خلايا، 1 و2 و3 و4. طبعا اللون الأسود اللي هو القيمة رقم 1 اللي هو البحر، أنا بقدر أغير من السيمبل تبعه، أختار لون أزرق. واللون الأخضر منطقة زراعية أو غابات.
نختار هون لون هذا الشكل، والمنطقة الحضرية أو المبنية نجعلها لون أحمر. هيك تم التصنيف العشوائي. طبعا أداة التصنيف الغير مراقبة موجودة في التول بوكس في صندوق السبيشال اناليست تولز. بعدها بنروح على مجموعة الأدوات الموجودة عندنا هون، بعدها بنروح على الأداة التصنيف الغير مراقب. هاي الأداة هي نفسها الموجودة في هذا الشريط. نقوم بعملية تصنيف مراقب من خلال رسم عينات التصنيفات. بنروح على المنطقة الحضرية نبدأ فيها. طبعا عندنا هذا اللون وهو بيمثل المنطقة الحضرية. نقدر احنا نختار نوع الرسم، مثلا شكل دائرة. بنقوم برسم العينات. طبعا بهدف السرعة سأقوم برسم عينات سريعة جدا. طبعا أنا أخذت عينات خاصة في المناطق الحضرية أو المناطق المبنية بهاي الطريقة. بنروح نفتح الواجهة الخاصة بالعينات وبنعمل دمج لهدول العينات الأولى، نعملهم على هاي الأداة دمج. نكتب اسم التصنيف اللي هو مناطق حضرية. بعدها بنروح على المناطق اللي فيها غابات أو اللي فيها أشجار بشكل كبير. نقوم برسم مناطق الغابات بهاي الطريقة نفس ما رسمنا المناطق الحضرية. بعد ما قمنا برسم عينات الغابات بنفس الطريقة نقوم بعمل دمج لهدول المناطق ونكتب مناطق غابات. طبعا في عنا الأراضي اللي مش موجود فيها مناطق حضرية ولا مناطق غابات، نسميها أراضي فارغة. طبعا نتأكد من الأراضي الفارغة من خلال إضافة البيس ماب. نختار الصورة الفضائية، بعدها نعمل اد. طبعا بنلاحظ من خلال خارطة الأساس البيس ماب إنه مظبوط عنا مناطق الحضرية في المنطقة هون ومناطق الفارغة وهي عنا مناطق الغابات. هيك احنا تأكدنا من شغلنا بالطريقة الصحيحة. بعد ما نخلص من عينات الأراضي الفارغة بنعملها أيضا دمج وبنكتب مناطق فارغة. وآخر تصنيف عنا اللي هو المسطحات المائية اللي هو البحر. طبعا موجود عندنا في البحر في عنا بنلاحظ السفن أو السفن الكبيرة الحجم، ممكن يكون لون السفن متقارب من لون الحضر، فاحنا هون بصير في عنا شوية بيانات فيها نسبة خطأ. لذلك مهم جدا جدا الدقة في رسم العينات. ايضا ممكن نلاحظ احنا مناطق فيها غيوم بعطين على لون ابيض، ممكن انه هذا اللون يتقارب على المنطقة الحضرية. هذه الامور بتزيد من نسبة الخطأ من المخرج. عندنا اخر عين اللي هي المسطحات المائية اللي هو البحر او المناطق المياه. خلصنا من رسم جميع هذه العينات. بنقوم بحفظ هذه العينات من خلال ضغط على سيف. نختار الاسم. عندنا study area 2 نعمل تحديث. طبعا ظهر عندنا هذه الطبقة الشيب فايل اللي هي الستدي اريا 2. لو ضفناها على جدول المحتويات بنلاحظ عندنا هاي الطبقة. لو عملنا open attribute table في عندنا مناطق حضرية بالإضافة لرقم الريد والجرين والبلو وعدد هذه الخلايا. طبعا الأفضل إنه يكون عندنا الفاليو في عندنا 1 ونعمل 2 و3 و4. نعمل ريموف لهاي الطبقة، نعمل ديليت من هون أيضا،
ونقوم بتصديرها مرة أخرى على شكل شيب فايل. نعمل سيف، ونقوم بإضافتها بعد التعديل عليها. نعمل Open Attribute Table. هي عنا الفاليو رقم 1 و2 و3 و4. بعد ما حفظنا الشيب فايل في العينات، احنا بنقدر نروح على شريط الايمج كلاسيفيكيشن. بنلاحظ اول اداة كانت غير مفعلة، لكن عند رسم العينات اصبحت مفعلة. بنضغط على اول خيار. هيك احنا تم الانتهاء من التصنيف المراقب او الاشراف التفاعلي. نعمل طبعا ديليت لجميع هدول العينات، وننتقل على المرحلة الاخيرة في هذا الفيديو. طبعا هاي طبقة الراستر المخرجة من التصنيف المراقب. لسهولة التحليل أكثر وإجراء عمليات تحليل أكثر على هذه الكلاسيفيكيشن المخرجة عنا، بنقوم بتحويل طبقة الراستر إلى فيكتور بوليجون تحديدا. بنروح على صندوق أدوات التحويل، نختار فروم راستر، بعدها في عنا راستر تو بوليجون. نختار الخيار المطلوب تحويله. طبعا الحقل لازم يكون على الفاليو. لو رحنا على Open Attribute Table، في عنا الفاليو 1 و2 و3 و4. إذا الحقل الفاليو صحيح، نختار منطقة الحفظ أو مكان الحفظ داخل هاي قاعدة البيانات. نكتب مثلا اللي هو الفاينل. بعدها نقوم بالضغط على OK. بيظهر عنا طبقة من نوع بوليجون، فيكتور بوليجون، فيها مساحات جميع هذه المناطق المصنفة. طبعا في عنا ظهر عنا أكثر من 8000 فيتشر، فاحنا بنقدر نعمل ميرج لجميع الفيتشر المتشابه في رقم الجريد كود من خلال أداة موجودة عندنا في قائمة الجيو بروسيسنج اسمها الديسولف. نضغط عليها، بعدها نروح على فاينل، نختار الطبقة اللي اسمها فاينل ومكان الحفظ. نعمل فاينل 2، نعمل سيف، ونختار الحقل اللي هو الجريد كود. بعدها نضغط على OK. بيظهر عندنا طبقة جديدة اسمها فاينل 2. لو عملنا Open Attribute Table بنلاحظ انه جميع المناطق الحضرية مساحتهم بهذا العدد. وقبل الانتهاء من هذا الدرس، احنا بنقدر المخرج عندنا نروح نعمل Layout، ونختار مثلا اتجاه الشمال والمفتاح، ونختار مقياس الرسم، ونضيف مثلا جدول تحليل، ونضيف تقرير معين بعدد المساحات اللي ظهرت قدامنا. بعدها نعمل اكسبورت ماب لتصدير هذه الخارطة على شكل صورة او مثلا تف، او مثلا على شكل ملف PDF. تم الانتهاء من الدرس. بتمنى من الجميع انه اخذ فكرة عن تصنيف الصور الفضائية الايمج كلاسيفيكيشن. وطبعا هذا التصنيف بزبط على جميع انواع الراستر، مش بس على الصور الفضائية، ايضا الصور الجوية، وايضا مخرجات الراستر شو ما كان نوعها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.